يا بعد عمري اكيد الرفع المايك يا بعد قلبي، كلكم تعرفون من ربنا الصوت يا بعد قلبي، كلكم تركعوا له. اكيد الرفع المايك عنكم الزعيم حمود الديري من المدينة يا بعد عمري، اركيش الديري على البيك يا بعد قلبي، طايح اختص منكم كسخت الزعيم السوري يا بعد عمري. ولك زعيم السوري ولك اخ الحيوانه، اليوم اني شمك العردانه، اني شمك البردانه، اختك الشرموطه على زبي عريانه، اختك الشرموطه من عيون شباب دير الزور كس خريانه، اني شمك وحط بكسمك الفاله، اني شمك بدون تفاله، اني شمك السمها حط بكسمك الفاله يا ابن القحفه. ولك زعيم السوري ولك اخ الحيوانه، اليوم اني شمك وحط بكسمك البراد، اني شمك بحير مراد، اني شمك من اسم بغداد، اختك الشرموطه ترقص على العيون مثل العداد، اني شمك بحير مراد، اضرب امك يا ابن القحفه بطلقات المضاد، اني شمك واني والكراد، اطلب كسمك حتى الجراد، اني شمك واني والخياط، اري على طيزمك يا ابن القحفه بلش يموت المبطوطه، اني شمك المربوطه، اختك الشرموطه من ضربه الزب ملقوطه، والله لاني شمك من السلقوطه، حط بكسمك العرموطه يا ابن الشرموطه، ابن بالع تم العود زعيم السوري، والله لا اغتصب عرضك وعرض لك يا اخي المنيوكا، يلعن عرضك على كسخت لك راد براس الاير يا اخي القحبه العيون دير الزور، والله لعنيك عرضك وعرض لك راد يا اخي القحبه، زعيم السوري لك اخي الحيوانه، اليوم اشوط امك يا ابن القحبه من الصالحة حديقة، اختك الشرموطه تحكي لها حقيقة انك ابني يا ابن الرقيقة، والله لعنيك امك وعطب كسمك الفلين، انيك امك من نص المدينة، اختك الشرموطه سكس علمية اسمها ملينا يا ابن القحبه. علو من بلعت العيال.